Alors البارح الخوت كنت وعدت الاخوان على انني غادي نعاود لكم على واحد الطريقة نصب اخرى كتهم الناس اللي كيتعرضوا للابتزاز الالكتروني. يعني كيجيك ايميل كيقول لك شوف فلان، ايميل، اسمعني مزيان، كيجيك ايميل تيقول لك شوف فلان، سميتك وكنيتك. مثلا تيجيني انا ايميل رغيب امين، شوف بلا ما نكثر معاك الهضره، انا راه مبيراطي لك تليفون ومبيراطي لك ال PC ديالك وراه عندي التصاور ديالك، ولا ما تيقتينيش ها ال password باش كنتي خدام. انت ملي كيجيك هذا الايميل وكتلقى فيه واحد تيهضر معاك بسميتك وكنيتك بحال كيعرفك وحاط لك password، اما انت خدام به دابا ولا كنتي خدام معاه، يعني ال password انت بوحدك اللي كتعرفو. اش كيوقع لك؟ كتروان، تتقول واه كيفاش هادو بيراطوني عندهم تصاوري. غادي تيقول لك شوف غتصيفط ليا مليون ولا 500 اورو ولا 500 دولار، غتصيفطها ليا، الا ما صيفطتهاش من هنا 3 ايام غادي نشوهك. انت كترون، وفعلا هادشي اللي وقع. يعني اخر واحد كان جا عندنا المكتب كان رجل اعمال مغربي، كان وقع عليه هذا ال plan هذا وترون، وكان قبل منه واحد الفتاة مغربية كذلك وما الى ذلك. فاللي خاصكم تعرفوها الخوت، هاد الايميلات اللي كيوصلوكم، هاد الايميلات الخوت راه لا اساس لها من الصحه. غتقول لي واه السي امين كيفاش لا اساس لها من الصحه؟ والسيد صيفط لي سميتي وكنيتي وال password ديالي وتتقول لي هادشي لا اساس له من الصحه، منين جاب هادشي؟ واسمعني مزيان، هاد مساخيط الوالدين كيمشيو ل des sites اللي كيعرضوا البيانات المخترقه. كاين des sites تعرضوا بيانات مخترقه، يعني les hackers ملي كيبيراطيو شي site كيهزوا منه الايميلات، يقدر يكون فيهم الايميل ديالك، تيهزوا فيهم الاسم والكنيه اللقب. انت ملي كتسجل شي site ديما كدير سميتك وكنيتك، الاسم واللقب، ياك؟ وتيديروا ال password، تيهزوا حتى ال password اللي تسجلتي به، يعني ملي كيتخترق تيهزوا حتى ال password. فهما ملي تيكون عندهم هاد المعلومات اش كيديروا بهم؟ كينوضوا كيصيفطوا لك ايميل، داك الايميل اللي هزو من شي site web انت تسجلتي فيه براسك، انت ما بقيتي عاقل عليه. يهزوا هذاك الايميل اللي هو انت باش خدام وعندهم سميتك وكنيتك، كيصيفطوا لك افين السي راغب امين، فهمتي؟ وكيصيفط لك ال password اللي فايت خدمتي به في هذاك الموقع، وهذاك ال password اللي فايت خدمتي به انت في هذاك الموقع راك خدمتي به 20000 موقع اخر. هذا هو الغلط اللي تترتكبوه الخوت، نفس ال password 20000 موقع. فانت ملي كتشوف هذاك ال password وكتشوف داك اللي تيقول لك سميتو، تقول هذا السيد طيعرفني، فانت تتولي تدخل معاه في نقاش، عافاك نقص ليا هذا، تيقول لك شوف انا غتصيفط ليا 500 اورو ولا غادي نشوهك. فتتولي نتايا كتقول هذا السيد فعلا راه عنده هاد les données ديالي، وتتقول فعلا هذا السيد هذا راه غادي يشوهني، وبالتالي كتصيفط ليه الفلوس. وهذا السيد فعلا راه ما عنده لا تصاورك لا والو، غير مطلعها عليك في الايميل ودا لك رزقك. فردوا البال، كاع هاد les emails اللي كيتصيفطوا بهاد الصفة هادي، عارف هذاك الشيء راه مزور، عارف هذوك الناس راه غير هزوا، سجلتي في شي site web وهزوا لك les données ديالك وراه بداو كيهددوك باش ياخذوا من عندك فلوس، وهما راه ما عندهم لا تصاورك لا حتى شي حاجه. السلام عليكم.